سلام، انا سميتي نور وعندي 16 عام. اش من واحد في هاد les emojis كيعبر على علاقتك بالفلوس؟ الا راه ما كدب فمو كيفكر، بحال اللي فوقاش كيكون عندي الفلوس كنفكر على شنو غادي ندير بيه، الا غادي نخليه في بسطام ولا غادي نمشي je vais le dépenser في شي بلاصة ولا غادي نخدم مع صاحبتي. الا عطاوك الفلوس في شي مناسبة، واش كتصرفهم كاملين ولا كتخبي منهم؟ ما كنمشيش نصرفو دابا، je le laisse في بسطامي ولا je le laisse عند ماما، بحال كتعطي ليا في la carte ديالي حتى la fin d'année ولا في les vacances، فوقاش كنسالي المدرسه، بحال les grandes vacances، عاد كنحيدو من البنكه و je vais le gaspiller مع هادشي اللي بغيت نشري بيه. الا لقيتي صندوقات الفلوس، اشنو غدير بيها؟ كنهزهم نمشي نشري بيهم واحد الكتاب اللي بغيت، ولا نمشي ندير شي حاجة اخرى بيه، بحال كنخرج مع صاحبتي، ولا نمشي نشري واحد cahier ديال dessin، ولا نشري des feutres جديد. كتهضر على الفلوس مع العائلة والصحاب؟ نهضر على شي ديال الفلوس ماشي مع ma famille كامله، بحال مع ماما ولا مع بابا، على هادو بجوج اللي كنهضر بيهم مع الفلوس. شي موقف محرج ولا مضحك وقع ليك مع الفلوس؟ Un jour ماما عطات ليا واحد de l'argent، قلت غادي نشري شي حاجة ليا ولا ماما، وقلت غادي نخسر واحد 50 ولا 30 درهم. À la fin, j'ai tout gaspillé. Peut-être qu'il y a 200 dirhams où j'ai tout gaspillé, j'avais acheté que trois trucs. و juste de ces choses était الماكلة.